يعطيكم العافية. زي ما عودناكم بكل شتوية بنجيب لكم مشاريب جديدة. هالمرة عملنا تعديلات للأحسن على أغلب منتجاتنا، والمشاريب اللي تعودتوا عليها واللي تعودنا احنا نجيب لكم إياها بأعلى جودة. هالمرة عملنا تعديلات وحسنا من الطعم والجودة تبعت المشروبات اللي بنعملها. طبعا عندنا خلطات جديدة. بالبداية كنا عاملين 3 in 1، عملنا نوعين ونوع منهم بال choco caramel، بس في زباين طلبوا منا نستبدل ال choco caramel بال2 in 1 او ال Good Day بدون سكر. طبعا للعلم وعشان تكونوا عارفين شو المنتجات المشروبات اللي بنسويها بمحل اغا النمر، اللي هي شاي الكرك الطبيعي، المكونات الطبيعية كاملة والطعم الاصلي لشاي الكرك، بالاضافة للسحلب الجاهز، خلطتنا خلطه محل اغا النمر للسحلب الجاهز المميزة واللي الكل جربها، عملنا منها تعديل جديد واضافه السحلب البدون سكر. صار عندنا سحلب بسكر وسحلب بدون سكر للي عندهم سكري، للي بيتبعوا حميات ال diet. وبالاضافة للوينر، اضفنا الوينر، صار متوفر عندنا الوينر، بنحط على وجه الكابتشينو او اي مشروبات تانية بتفضلوها. طبعا والغني عن التعريف ال hot chocolate، ال hot chocolate اللي عندنا كتير مميز وطعمه مميز وحلاوته قليله، يعني بتقدروا تضيفوا سكر زي ما بدكم او تخلوه على حلاوته القليلة. واخر صنف بدي اورجيكم اياه اللي وصلنا جديد وانطلب منا كتير، اللي هو النسكافيه ال gold. النسكافيه ال gold هي وصلنا وكثير ناس طلبوه من عندنا لانه سعره بالسوق كثير غالي الاصناف الموجودة، وبالاضافة النسكافيه ال gold الموجود عندنا بديل مقاطع. عشان تجربوه لا تنسوا تزورونا بمحل اغا النمر الطبربور مقابل تايم مول بالضبط. يعطيكم العافية واهلا وسهلا في الجميع.